السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التهاب الشعب الهوائية هو مرض تنفسي شائع جدا في حياتنا اليومية، وقد يتأثر الفرد ويصاب به مرة واحدة على الأقل، ولكن ليس كلنا يعرف ما هو هذا المرض الشائع، ولا يعرف كيفية علاجه إلا من خلال الأطباء المختصين. لكن ماذا لو أننا اخترنا لك قبل ذهابك إلى الطبيب المختص أو من خلال مرحلة علاجك مع الطبيب أن تتعرف على طريقة علاج الشعب الهوائية والتخلص من السعال والبلغم وأمراض الرئة بهذه الأوراق، والتي سوف نعرفك عليها في هذا الفيديو من أجل الوقاية ومساعدتك على تخطي المرض. ما هو مرض التهاب الشعب الهوائية وما هو البلغم؟ التهاب الشعب الهوائية هو عدوى في القصبات الهوائية التي هي في الأساس فيروس، وعند عدم جدوى المضادات الحيوية وإذا لم تتحسن حالتك فقد يكون هناك عدوى بكتيرية ثانوية قد استقرت في جسمك، وهنا لا بد من علاج لها. ينقسم الالتهاب في الشعب الهوائية وهي القنوات التي تؤدي إلى وصول الهواء من القصبة الهوائية إلى الرئتين إلى نوعين من الالتهاب. النوع الأول التهاب الشعب الهوائية الحاد، حيث يدوم هذا الالتهاب عادة من 2 إلى 3 أسابيع. النوع الثاني التهاب الشعب الهوائية المزمن، والذي يستمر لأكثر من 3 أشهر في السنة. ومن هنا سنتعرف كيف يمكن تخفيف هذا الالتهاب والسعال ومخاط البلغم وبعض الأعراض الأخرى لهذا المرض بواسطة العلاجات الطبيعية أو بالأعشاب. علاج التهاب الشعب الهوائية والسعال والبلغم. سنقدم لكم نبات من الأعشاب الطبيعية والتي له دور فعال وقوي في مساعدة المريض لمعالجة الالتهاب والتخلص من البلغم والسعال معا. أوراق شجرة الكينة. تمت الموافقة على استخدام أوراق شجرة الكينة داخليا وخارجيا من قبل منظمة الصحة العالمية، وتعتبر الخصائص الطبية لهذا النبات وفقا للباحثين موجودة في أوراقها وفي الزيت الأساسي المستخرج من هذا النبات بمعدل 70 إلى 85%. شجرة الكينة لها خصائص مضادة للبكتيريا وتنشط الدفاعات الطبيعية في الجسم، ومن خلال تناول الشاي المعد من أوراقها أو استخدام الزيت العطري أو استنشاق البخار يساعد في علاج التهاب الشعب الهوائية ونزلات البرد والصدر والسعال والتهاب الجيوب الأنفية والسعال والربو والتهابات الحلق. من هنا فإن أوراق شجرة الكينة فعالة في خفض السعال والبلغم للمرضى الذين يعانون من التهاب القصبات المزمن والحاد كالسعال والبلغم والبحة في الصوت والصداع والتعب والحمى في غضون عدة أيام بعد العلاج. الجرعة الداخلية: ينقع 3 جرامات من الأوراق الجافة أو الطازجة من هذا النبات في كوب من الماء المغلي لمدة 10 دقائق، ويصفى ويشرب منه كوبين في اليوم صباحا ومساء ولمدة 3 أيام. استنشاق بخار أوراق الكينة. يمكن استنشاق البخار المتصاعد من غلي أوراق الكينة، وذلك بوضع ما يعادل 4 قطرات من الزيت العطري لهذا النبات في كوب من الماء المغلي، وتغطية الرأس بمنشفة واستنشاق الأبخرة المتصاعدة منه، وتكرار ذلك ل3 مرات في اليوم، ولا يعطى للأطفال الصغار أو النساء الحوامل. الجرعة الخارجية: ضع 15 نقطة من الزيت العطري لهذا النبات في 25 مل من أي نوع من أنواع الزيوت العطرية الأخرى مثل زيت اللافندر أو زيت إكليل الجبل أو الزعتر، وافرك به منطقة الصدر بلطف ل3 مرات في اليوم. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.